أزور سيدي ومولاي الإمام موسى بن جعفر زيارة مني ونيابة عن والدي وعن والدي والدي وعن جميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وخصوصا من قلدني الدعاء والزيارة. اللهم صل على محمد وآل بيته، وصل على موسى بن جعفر وصي الأبرار وإمام الأخيار وعيبة الأنوار ووارث السكينة والوقار والحكم والآثار، الذي كان يحيي الليل بالسهر إلى السحر بمواصلة الاستغفار، حليف السجدة الطويلة والدموع الغزيرة والجنازة المنادى عليها بذل الاستخفاف، والوارد على جده المصطفى وأبيه المرتضى وأمه فاطمة سيدة النساء بإرث مغصوب وولاء مسلوب. صل عليه صلاة نامية منيفة زاكية توجب له بها شفاعة من خلقك وقرون من براياك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين